وبعد قراءة أول صفحة تبدأ حكايتنا الخيالية وننتقل إلى عالم مختلف وزمن آخر. جديدة في قناتي مهتم بمحتوى تعلم رسم باحترافية. لا تنسى اشتراك في قناتي تفعيل جرس ليصلك كل جديد في قناتي إن شاء الله. أتمنى أن يعجبكم فيديو. لا تنسى اشتراك ولايك وتعليق وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد في قناة إن شاء الله.